السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وعلى ما يرام ان شاء الله. اليوم الاخوان جيت ن partager معكم اشنو وصلني من اوروبا. المهم بالنسبة للناس اللي كيقولوا اوروبا ما فيها ما يدار، دوك العائلات ديالكم اللي كيقول لكم اوروبا ما فيها ما يدار، شنو غدير في اوروبا؟ بقى في المغرب، بقى في البلاد، بقى هاد. المهم الاخوان، هذاك الشيء راه كل هذوك الناس راه كلهم كيكذبوا عليكم باش ما تمشيوش نتوما ديروا لاباس، نتوما تبقاو تصيفطوا باليزات لعائلاتكم نتوما. المهم هادشي ما كان، نتوما كتعرفوا دوك الهضرة ديال العائله، شنو ما كاين تما والو، راه ما كاين هذا. لا الاخوان، الحمد لله الحمد لله، كبرنا وعرفنا الحقيقه، ودوك الهضرة كاملة اللي كانوا كيقولوا غير باش يجلسونا هنا نبقاو تحت منهم. هذا ما كان، يعني ما كيبغيوكمش تكونوا احسن منه، يعني كيخافوا لا تمشيو لاوروبا تكتشفوا شي حاجة توليو احسن منه. هذا ما كان. احنا عقنا بكم اصحاب اوروبا اللي تقولوا ما كاين ما يدار في اوروبا، كاين ما يدار. بالنسبة انا اليوم جيت ن partager معكم اشنو صيفطات لي اختي اللي مشات هادي شهرين. شنو صيفطات ليا؟ صيفطات الوليدات الصغار، بغات تفرحهم. شنو نقول لكم، يعني هادشي اللي صيفطات ليا انا المعنى ديالو عندي كبير بزاف بزاف بزاف، حيتاش انا اي حاجة صغيرة تصيفط ليا كتكبر فيا بزاف. ان شاء الله نرضى على ساعة الخير ان شاء الله. صيفطت لينا انا وماما، ماما فرحانة بزاف، الوالدة فرحانة بزاف ومفتخره ببنتها. وبغيت نقول ليها من هذا المنبر الله يسهل عليك الحبيبة ديالي، ان شاء الله المزيد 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 من التالق. مادام مشيتي في شهرين وصيفطتي هذا الشيء، راه اش غنقول لك، الله غادي يسر لك، والله غادي كما فرحتي اختك والوالدة ديالك الله يسهل عليك. هذا ما كاين، دعوا معها الاخوان. واخا انا اكتئبت وما partagيتش معكم، بقيت بوحدي وما partagيتش معكم وما عمري جيت شكيت عليكم، اليوم جيت ن partager معكم الفرحة ديالي. هذا ما كان. المهم الاخوان نحلوا هاد الفاليزه حتى الوليدات الصغار، تخيلوا نتوما حتى الوليدات الصغار فرحاتهم. يلا بسم الله على بركة الله، الله اكبر. المهم نتوما الاخوان، بالنسبة للناس اللي ما متبعينيش في انستغرام يدخلوا لهاد السمية هادي بيبين vlog ويتبعوني، راه كنحط اليوميات ديالي، كنحط les stories كل نهار. مرحبا بكم. المهم الاخوان نبداو بالحلوه الحلوة الحلوه. نتوما شوفوا الحلوة صيفطات هنايا جوج حلوة ديال اوروبا. ها علاش ما كيبغيوكمش عائلاتكم تمشيو. هنايا pistache، acajou، كاوكاو، الذرة، القهوة. تعرفوا الناس اللي كاينين في اوروبا القهوة جوج، وصيفطت معاهم حتى الماكينة ديالهم، حيتاش انا الوالدة ديالي كتحماق على شي حاجة سميتها القهوه. القهوة شنو نقول لك، ها هي الماكينة ديالها، هاتو هي الماكينة ديال القهوه، وصيفطت هادو ديالهم راه les accessoires ديال هادو. المهم هما كاينين. نكمل لكم هادشي. هانتوما الذرة جوج، العدس البلدي ديال اسبانيا، كاوكاو، pistache، سكرينه الوالدة ديالي حيتاش فيها السكر عايشه فيها مسكينه، الروز هذه ديال القهوة و acajou. صيفطات جوج جوج من الحاجه. اش غنقول لكم، وهاد ال sac هي قالت لي تبقاي تمشي به الحمام، هانتوما كتبقاي تدي معاك الحمام. حتى الالعاب الوليدات الصغار، الالعاب هاد ال flipper هذا واعر، كره. هانتوما هادو هما الالعاب. وهذا الشيء ما كان. من هنا كنقول لها شكرا، الله يسهل عليك والله يسهل على الجميع يمشي لذاك البلاد ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف حتى نتوما على الدعم ديالكم، وتا شي فيديو اخر. بسلامه، تهلاو، bye bye.